عندكم مشكلة مع لوني؟ هيدا خلقة الله. انتو هيك صارت مشكلتكم مع الله مباشرة، منكم لله اصطفلوا. بقية التماسيح شو وضعهم؟ قاعدين طيبين ميتين. أنا سودانية مصرية لبنانية، سودانية وفخورة بموطني الأصلي، هنيك محل ما بتصير ثورة ورا ثورة. أسفه السفهاء المتبجح بفحش الكلام، قريتوه؟ بتعرفوه؟ طيب فهمني ليش انتو بتتدخلوا بكل الكرة الأرضية بكل أريحية وما بدكن حدا ينتقد هالتدخل؟ فوتوا لبنان بصراع مع كل الدول، من اليمن لسوريا والعراق ليمكن ليبيا وجيبوتي وجزر القمر. رح ارجع عيد كلامي، تماسيح بجمهور متمسح أكتر، زيدوها.